السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، معكم فيصل في حلقة جديدة من حلقات شرح موقع وكيفية التعامل مع موقع ماي بادي ماي ماني. حلقة اليوم غادي نبينوا كيفية الشراء النجمي. أول شراء نجمي يعني بالفيرسمون أو بالفيرمون، يعني كتمشي كتحط فلوس في البنكة. كما كتلاحظوا هادو المعلومات ديال الشركه، الروجيس كوميرسيال، الباتونت، لي بنك يعني دايره جوج ديال لي كونت في لي بنك. كاين كريدي اغريكول وكاينه التجاري وفا بنك. دونك على حسب كل واحد فين اقرب بنكه للسكنه ديالو، يعني كتعطينا الاختيار، الشركه كتعطينا الاختيار، كنمشي ندير ان فيرسمون ولا ان فيرمون. من بعد كنجي كنتبع التعليمات اللي غيجيو في الفيديو. اول حاجه سو كونيكتي، يوزر نيم، مود باس. اول حاجه كنقوموا بها كنمشيو هنا او بين جيستيون، كنطلبوا دوموند اي بين، وهذه خاصيه انفردت بها شركه ماي بادي ماي ماني، يعني الاحترافيه هنا كتبان. دوموند اي بين، هنا كطلب الاي بين ديال شحال باغي، شحال فيرسيت في لا بنك، كتعلم الشركه بانك فيرسيت. مثلا غادي نديرو 50 اللي هي 500 بي ام، على حسب شحال فيرسيت. واش 10000 بي ام. ملحوظه، واحد بي ام كتساوي 10 دراهم، سيتادير 50 بي ام هي 500 درهم، 100 بي ام هي 1000 درهم. وانت غادي كما كتلاحظوا اكبر مبلغ ممكن انك دير به شراء نجمي هو 10000 بي ام اللي هي 100000 درهم اللي هي 10 المليون. هنا يعني هنا كتبان الاحترافيه ديال الشركه انها ما يمكنش ليك دير شراء نجمي باكثر من 10 المليون. قلنا غادي نديرو شراء 50 بي ام. مثال، شحال مره باغي هاد 50 بي ام، يعني شحال مره فيرسيت ديك 500 درهم. غنديرو مره واحده. دوموند اي بروش، كيقول لك دوموند دو بين انفويي افيك سوكسي. من بعد غادي نجيو للسيستم تيكيت، غادي نديرو كريي تيكيت. هنا غادي نديرو اكتيفاسيون اشا ستار لان باغي نديرو شراء نجمي. الا كنا اول مره باغي نديرو باغي بعدا نفعلوا العضويه ديال الموزع النجمي وباغي نديرو اكتيفاسيون ستار، يعني كنديروهم بجوج وكنديرو هنايا كنكتبوهم بجوج عاوتاني. حنا انا ديجا يعني اللي دار ديجا ستار فيريفيكاسيون بايمو، يعني فعل العضويه، عاد من بعد بغا يدير الشراء النجمي كيكليكي على اشا ستار، اكتيفاسيون اشا ستار. اللي مازال ما فعلش الموزع النجمي وبغى يدير التفعيل مع يعني الشراء النجمي كيكليكي على اكتيفاسيون ستار اي باكاج. واللي بغى غير يفعل الشراء النجمي كيكليكي على ستار فيريفيكاسيون بايمون، عاد من بعد يمشي يدير اكتيفاسيون ستار اشا ستار. المهم انا غنكليكي على اكتيفاسيون ستار اشا ستار. هنا كنكتبوها هي نيت اكتيفاسيون activation achat star, propriété élevée, un message pour l'admin, merci, c'est tout. كتبوا غير ميرسي. من بعد غادي نجيو غادي ندخلو لي سكان اللي درنا اولا لي فوتو اللي صورنا بالتليفون. كيف العاده لي فوتو ما خصهمش، يعني خصك تصور بالميجا بيكسل يكون ناقص، يعني 2.4. الا كانت عندكم سامسونج اولا شي تليفون يعني لي ميجا بيكسل طالعين يعني 13 ولا 16، حاولوا دخلوا الموديفيكاسيون ديال الميجا بيكسل وديروا 2.4 باش تكون يعني الفوليوم ديال الصوره يكون صغير. شوازيسي ان فيشي. اول سكان كنديرو ديال الروسي ديال المبلغ ديال اللي درنا. ثاني سكان كنديرو فوتو الواجهه اللي فيها
لاكارت ناسيونال الواجهه اللي فيها الفوتو ديالنا. ثالث فوتو كنديرو الواجهه الخلفيه ديال لاكارت ناسيونال البطاقه الوطنيه. بعد كنكليكيو على سوماتر. كيقول لك هنا تيكيت كري افيك سوكسي فوتر بي ايدي كدا يعني كيتاكد من هنا باللي راه الامور ديالك مشات هي هذيك. دابا غادي نساينو ان يعني لادمين يصيفط لنا الايبين اللي هو واحد الكود اللي هو باش غدير لاشا، باش كيتاكدوا باللي انت الشخص هو اللي فيرسيت ماشي يعني انت اللي فيرسيت الفلوس. دابا كما كتلاحظوا درت الدوموند ديال الايبين ديالي. دابا غادي نبين لكم الوقت بالضبط معاش درت دوموند دي بين، وبغيت نبين لكم بالضبط امتى تاكتيفا ليا لاشا ديالي. اول حاجه غادي نديرو اور ماتنون او ماروك. كما كتلاحظوا دابا الوحده 59 لاندي 23 ماي 2016. المهم دابا غادي نشوفوا البين واش داز. نكليكو هنا على مون بين. صافي داز المون بين ديالي. سيتادير غادي نجيو هنايا عاوتاني الاور وغنعاودو نكليكيو. درنا مع الوحده 59. دابا غنعاودو نكليكيو على لور، نعاودو نشوفو الوقت 2:03. سيتادير ميم با 5 مينوت. الشركه صيفطات ليا الاي بين ديالي. يعني صراحه تواصل كيفرح، صراحه تواصل كيفرح. وزعما هنا فين كتبان الاحترافيه. من بعد ما خديت الاي بين ديالي غادي ندير ليه كوبيي. كما كتلاحظوا انا يعني كتكونوا اونلاين مع الشخص في السيبور. يعني كتكونوا كتجاوبوا معاه الا درت الا انفويت تيكات. من بعد درت كوبي الاي بين. غادي نمشي لاشا دو لومبالاج. انا نعاود ناكد اللغه الفرنسيه هنا كاينه انجليش كاينه فرونسي. انا درت ان فيرسمون ديال 50 بي ام اللي هي 500 درهم. ان اكزامبل غادي نكليكي على هاد البوطون الاحمر. غيقول لي واش باغي تشري من الارباح اللي هي الايواليت الحقيبه الالكترونيه، او لا باغي تشري بالفيرسمون ولا الفيرمون ولا اسبيس. يعني كيفاش شنو هي الطريقه اللي استعملت انا. ماشي الارباح وانما درت فيرسمون. اللحظه فاش كندير فيرسمون كيطلب ليا الاي بين، وهنا كتبان الاحترافيه ديال الشركه والحمايه الموقع كل شخص. كندير كولي لي بين ديالي، كندير بيرشايز. اون فوا كليكيت على بيرشايز صافي غادي نمشي نرجع الاي بين ديالي. غادي نلقاه ما طلاش هنا، سيتادير صافي تستعمل. غادي نمشيو اشا ستار داشبورد. غادي نلقاو بلي التوتال هنا في الاول كانت غير واحد، من بعد دابا ولات جوج. يعني درت الشراء النجمي تاعي وتاكتيفا نجاح. مرحبا بالجميع. يعني صراحه احترافيه. وغير هاد الاي بين باش ديروا لك سوسيتي راه اموال طائله، راه الشركات الكبرى في العالم هي اللي درت هاد الطريقه. والحمد لله اول شركه في المغرب كتستعمل كود اي بين، يعني باش تكون الاحترافيه 100% ولا وجود للاغلاط او الاخطاء. يعني ان فوا كيصيفط لك الاي بين صافي، سيتادير راه انت اللي صيفط الفلوس الكونت بونكير وبسميتك. سيتادير ان فوا وصلك داك الاي بين سيتادير راه انت هو هذاك. كتكوبي داك الاي بين كتمشي كدير لاشا ديالك. مرحبا بالجميع. كنتمنى انني فهمتكم الطريقه طريقه الشراء النجمي عن طريق الفيرسمون او لا الفيرمون. مرحبا بالجميع. اي تساؤل حنا كنخدموا اون جروب، يعني في مجموعات، والحمد لله كنتعاونوا مع بعضنا. اي استفسار مرحبا. النيميرو ديال التليفون ورابط ديال التسجيل غتلقاوه تحت الفيديو. مرحبا بالجميع.